السلام عليكم، بعد الصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناتي Algérienne Cuisine. اليوم ان شاء الله نديكم معايا نضربو دويره outside حاشوب Center ال Westfield، نشوفوا واش كاين، واش جابوا واش ما جابوش. وكانت عندي شغل تماك ان شاء الله نفريه ونديكم معايا. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة ان شاء الله. هنا راني وصلنا في ديالار، هذا وين جاني ماشي بعيد Westfield، même pas 10 minutes، 10 دقايق maximum. شتا كانت دايرة حاله برا بصح ما كانش البرد، الدنيا كامل مشمخه، الغاشي ما كانش بزاف، الدنيا كانت quiet parce que ماشي ال week-end. أنا راني دخلت الداخل، المتتبعين تاعي كاملين نهدي لكم هاد الورد، شوفوا الله يبارك. هنا كان عندي شغل في 3G بالنسبة للناس اللي ساكنين هنا في لندن، ال compagnie تاع التليفونات. فريت شغلات، شوف فريت شغلي وخرجت، ما طولتش même pas 10 minutes. شوفي هاد les donuts يبانو شابين. وهنا نديكم معايا الحوانات وشوفوا واش كاين جديد، واش جابوا، واش كاين واش ما كانش. الدعوة كانت quiet، لا غاشي لا زحام لا والو، ما شاء الله درت كما حبيت. كي جاني راسي عاود رجعت. هنا Holden Barnet دايرين كلش half price بالنسبة للناس اللي سكان هنا في لندن. Les vitamines، كلش les crèmes، كلش half price. Les crèmes تاع الوجه، تاع اليدين، تاع كيما هذه نوريها لكم. انا جربتها وقيله عندي 3 سنين قبل، رايعه تبيض الوجه. انا جربتها هذه عجبتني. هذه ال aloe vera gel. هذا ال scrub تاع ال face تاع القهوة، نجربوه ونرد عليكم ان شاء الله. هذه aloe vera gel ديت وحده ومجرباتها، انا ساعدتني parce que la peau تاعي بزاف ناشفة. مليحة ديريها في الشعر، ديريها في وجهك، ديريها في les masques. بالنسبة لي انا ساعدتني. هادو les vitamines نتوما حبيت نتوما كاع les vitamines تاع الدراري، تاع الكبار، تاع هادو فيغا. انا راني في ال till شريتهم، زيد شريت هذيك تاع اسمه ال coconut oil. انا نزيد نديكم معايا الجلويس. هذا the best shop عندي، بصح it's very expensive، بزاف غالي، بصح السلعة تاعو ما شاء الله quality وفي المستوى. كي الحوايج، كي الماعن، كي كلش الله يبارك. كلش style. شوفي هاد البقراج والكيسان تاع القهوة، تاع الحلوة، تاع كل القهوة، تاع. هذو باش تشبح الطابله كي ديري الماكلة. هنا المقالي القداري جولويس ما دايرش sale، non، كلش full price، ما منقصين والو. ما زدت طلعت لل section تاع الحوايج الفوق، ما كانش sale، non. نديرو باجبات نتبل تاع الربيع. وقيلا دير 120 pound. دي 110 pound. هذه ما بانليش ال price تاعها، ما صورتوش بيها. ال section تاع الميك اب تاع les parfums. كان فارغ ما كانش كاع الغاشي، parce que الدراري كانوا يقراو والناس خدامين. ال week-end ما تقدرش تمشي، الغاشي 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 الغاشي. انا ديتكم معايا لزارا، عجبوني حوايج في زارا ما شاء الله، كانوا روعه يهبلوا. عجبوني هاد اسمو هاد les chemises البيوضه بالنسبة اللي لابسين الحجاب مستورين، و même ال qualité تاعهم مليحة عجبتني. هاد الروبا كانت شابه تهبل عجبتني، دير 45 يا 45 pound. انا راني نهضر في التليفون ندير بيدي. انا shop واحد اخر لا ما سمو maybe River Island no. وقيله ما درتش فيه بزاف، دقيقة خرجت. River Island yeah. عجبوني السيكان تاعهم روعة روعة، ما كانوش دايرين ال sale no. هاد الشوميزي كانت عجبتني بالنسبة اللي لابسين الحجاب، مستورة وطويلة، تقدري تلبسيها ليك مع سروال في الصيف ان شاء الله. هاد ال shop وقيلا Next، yeah Next. ديال ال section تاع الولاد، ما طولت فيه بزاف خرجت. شميزة كانت عجبتني شابة تهبل، دير 65. هاد الاكسسوارات شهرين تقولي تاع الذهب، بصح غاليين، شفتهم price تاعهم غالي. بصح موديلات شابين عجبوني. هاد الروبا كانت عجبتني شابة بيضة. هالي hand wash باش تغسلي يديك. هنا في هاد ال shop اكتشفته جديد ونسيت ما صورتش الاسم تاعو. في هاد ال shop حكايتي حكاية نحكيها لكم. صبتهم يبيعوا في زوج سمانات بقبل في واحد les manteaux شابين، كي رجعت ليهم اليوم قلت باش نلقاه في واسمو ان شاء الله عيشنا في الشتاء. رجعت ليهم ما لقيتهمش، قلبت عليهم كاع ال shop لقيتهم رفدوهم. ان شاء الله يزيدوا يخرجوهم في الفصل تاع الشتاء ان شاء الله. هنا جيت ل JD Sports دايرين ال sale بصح ماشي حاجة شي حتى لتما كاع حاجات الملاح ما دايرين لهمش ال sale كامل full price. هذوك les manteaux اللي قلت لكم عليهم عجبوني، كانوا يديروا 400 400,000، رجعوهم 170. خرجت زعفانه كيما لقيتوش. ان شاء الله يعاودوا يجيبوهم ونشريه. ندمت اللي ما ديتوش كي نهار لقيتو. وقيل البنات كاين بنات كيما انايا كي لقى الحاجة ما نديهاش ومن بعد تعاود تخدم لي، كي نرجع ليها انا وزهري لقيتها ما لقيتهاش راحت. ماشي مشكل، كلشي بالمكتوب. انا دخلت المونسون، يا شوفي هاد الروبه تاع الجين شحال شابه عجبتني، كشمت روزه من الفوق حتى لتحت شابه تهبل. وقيله والله نسيت شحال يدير، نسيت والله نسيت. ما شاء الله تهبل. بالنسبة للناس اللي ما لابسينش حجاب ولا تقدري ديري تلبسي تريكو من تحت. نسيت والله نسيت شحال يدير، شحال ال price تاعها ما باليش انا. Non ال section تاع les soirées ما عجبونيش حتى لتما، هما يبانو شابين بصح ال tissu تاعهم القماش تاعهم ما عجبنيش. قليل اللي لقيتها شابه عجبتني، ما الباقي كاع ما عجبونيش. هذا ال style تاع الهنود. القماش تاعهم نهدي لكم هاد ال bouquet de fleurs. انا رحت للمونسون عجبني هاد السبيبط. شحال خفيف، تقول مانيش لابسه. لقيتهم يديروا 25 pound، عجبني تاع الصيف. انا Primark ما دخلتلوش. انا خرجت لبرا دوكا راني راجعه للدار، لقيتها الشتا دايرة حاله دايرة حاله. شوفي الدنيا كاع مشمخه. تاع بيا كانت تحويسه خفيفة ظريفة الحمد لله. انا صورت شوية، خفت نطيح في الدروج. خفت نزلق، الدنيا كانت كامل مشمخه. شوفي الشتا بصح ماشي حاجة، كانت خفيفة شغل ماشي غزيرة. انا في Westfield en face ليه كان shop center صغير كانت دخلت ليه. انا دخلت لل shop تاع Chinese. درت فيهم بعد. يبيعوا الحوت، يبيعوا اللحم، يبيعوا كلش. انا شريت شوية كروفيت. يمدلك هنا وتروحي la caisse تخلصي. هذا واش شريت، ما شريت والو من عندهم. انا عاودت رجعت ورحت شديت DLR، عاودت رجعت للدار. كانت الساعة وقيله قريب 1:00. ملي خرجت على 10:00 خرجت من الدار. الحمد لله جوزت نهاري غير في الدوران. نازل جاني DLR، شديتو ورحت للدار. ماشي بعيد على داري، même pas 10 دقايق. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال اعجابكم، وان شاء الله يكون خفيف ظريف عليكم. وبالنسبة للناس اللي سكانين هنا في لندن، شافوا معايا واش كاين في les shops، داو فكرة، شافوا بالك شي وحده عينها في حاجة هادوك هاك ولا هاك. ونتمنى ان شاء الله نتلاقى معكم في الفيديو الجاي. انا راني وصلت même pas بين ديالار وداري 5 minutes، 5 دقايق، même pas 5 دقايق نمشي à pied. نوري لكم الوسم اللي شريت coconut oil. شريت هاد الزبيبط، هذا مكان ما عندي ما شريت. شريت gel aloe vera وشريت الماسك تاع القهوه. بالنسبة لهاد ال scrub تاع القهوة ان شاء الله نجربه ونشوفوا الى خرج لي، يعني نقول لكم الى ساعدني ولقيته مليح. انا la peau تاعي ناشفة من الداخل، جاي كريمي ما جايش سائل، ماشي جل، جاي كريمي. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو نال اعجابكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. bye bye، بسلامه.